السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعينا الكرام، أهلا بكم. بعد سنوات من التأجيل والتردد، تعهدت وزيرة الاقتصاد والمالية نادية فتاح بتقديم عرض أولي لإصلاح أنظمة التقاعد خلال هذا الشهر، ومعتبرة أن الوقت قد حان لإصلاح هذا الملف. وفيما تطالب النقابات بضرورة اعتماد منهجية تشاركية تحمي حقوق الأجراء والمتقاعدين وتحقيق توافق يضمن استدامة الصناديق ويجنب البلاد أي احتقان اجتماعي جديد خلال السنة الأخيرة من عمر الحكومة الحالية. وفي هذا السياق أكد الأمين العام لنقابة الاتحاد الوطني للشغل بالمغرب محمد الزويتن ضرورة اعتماد الحكومة مقاربة تشاركية في مشروع إصلاح أنظمة التقاعد، ومشددا على أهمية إشراك كافة الأطراف المعنية بما في ذلك الشغيلة والأجراء والفرقاء الاجتماعيون والنقابات قبل عرض المشروع على البرلمان. وأوضح المتحدث أن الأغلبية الحكومية قادرة على تمرير أي مشروع قانون باستخدام الأرقام داخل البرلمان، إلا أن قضية إصلاح أنظمة التقاعد تتطلب توافقا وشراكة شفافة بين الحكومة والنقابات لضمان معالجة النقاط الإشكالية بما يخدم المتقاعدين الموظفين النشطين والمقبلين على التقاعد. ومضيفا: لا نريد لهذا الإصلاح أن يكون سببا في الاحتقان الاجتماعي. وطلب بالكشف عن الدراسات التشخيصية والاستشرافية المرتبطة بمشروع الإصلاح الجديد، مع التأكيد على ضرورة إيجاد حلول شاملة ومتوازنة لا يتحمل الموظفون وحدهم أعباءها، ومشددا على أهمية ضمان استدامة صناديق التقاعد من خلال تعزيز السياسة التدبيرية والاستثمارية للاقتطاعات والمساهمات بما يحقق أرباحا تضمن استمرار الصناديق بعيدا عن تكرار الحديث عن الإفلاس. ودعا إلى جعل سن التقاعد في حال تم الرفع منه اختياريا للموظفين وفقا لظروفهم الشخصية، مع رفع الحد الأدنى للمعاشات في القطاعين العام والخاص ليعادل الحد الأدنى للأجور، ومشيرا إلى أن استمرار المعاشات عند 1000 أو 1400 درهم في القطاع الخاص غير مقبول. ومن جانبه اعتبر عضو المكتب التنفيذي للكونفدرالية الديمقراطية للشغل يونس فراشين أن هناك تأخيرا في الملف، لأنه كان من المفترض بعد توقيع الاتفاق الاجتماعي للسنة المنصرمة بين الحكومة والمنظمات النقابية أن يتم مباشرة إعداد لجنة لأجل تقديم مقترحات الحكومة على أن تبدي النقابات رأيها في هذه المقترحات، ومشيرا إلى أن الاجتماعات لم تعقد لحدود الساعة بين الحكومة والنقابات. وأضاف فراشين: مبدئيا نحن ضد أي إصلاح سيكون على حساب الأجراء، سواء على حساب أعمارهم أو جيوبهم، وبالتالي نرفض الزيادة في الاقتطاعات، ونرفض الزيادة الإجبارية في سن الإحالة على المعاش، وكذا أي مس بالمعاشات الحالية. ولفت المتحدث ذاته إلى أنه ينبغي أيضا الزيادة في معاشات المتقاعدين الحاليين، ومشددا على ضرورة إصلاح حكامة الصناديق على اعتبار أن مدخرات مجموعة من الصناديق التي تعد بالملايير يتم تدبيرها بشكل سيء لما له من انعكاسات سلبية. واتفقت الحكومة والمركزية النقابية والباترونة ضمن جولة أبريل 2024 من الحوار الاجتماعي اتفقت مباشرة على إصلاح منظومة التقاعد من خلال إصلاح شمولي يرمي إلى إرساء منظومة للتقاعد في شكل قطبين عمومي وخاص، يتم التوافق على تفاصيل مضمونها وفق منهجية تشاركية.
وتحديد آليات الانتقال إلى المنظومة الجديدة مع الحفاظ على الحقوق المكتسبة في إطار الأنظمة الحالية إلى حدود بداية دخول الإصلاح حيز التنفيذ، وتعزيز حكامة أنظمة التقاعد في ضوء الممارسات الجيدة في هذا المجال. وفي غضون ذلك حذر المجلس الأعلى للحسابات من المخاطر المحتملة والتي قد تواجهها المالية العمومية على المدى المتوسط والبعيد، ومجددا التذكير بالحاجة الملحة إلى مباشرة وتسريع إصلاح منظومة التقاعد وبذلك للحفاظ على ديمومتها. ونبه المجلس والذي ترأسته زينب العدوي في تقريره السنوي 2023-2024 نبهت إلى الوضعية المقلقة والتي يشهدها الصندوق المغربي للتقاعد، والذي يسجل تراجعا في أرصدته مع عجز تقني بلغ 9 مليارات درهم سنة 2023، ومشيرا إلى أنه من المتوقع أن تستنفذ أرصدته في حدود سنة 2028 حسب معطيات وزارة الاقتصاد والمالية. وتعتزم الحكومة تقديم مخطط شامل لإصلاح صناديق التقاعد، وعلى رأسها الصندوق المغربي للتقاعد، كما تعكف على وضع مجموعة من التدابير الإصلاحية والتي ترتكز بالأساس على رفع سن التقاعد وزيادة نسبة المساهمات، وهي إجراءات تثير جدلا واسعا. ويرى المجلس الأعلى للحسابات أن ضمان ديمومة منظومة التقاعد على المدى الطويل يقتضي الإسراع في تنزيل ورش الإصلاح الهيكلي لنظام التقاعد، لا سيما فيما يخص توسيع الانخراط في الأنظمة ابتداء من سنة 2025 ليشمل الأشخاص الذين يمارسون عملا ولا يستفيدون من أي معاش. وأشار المجلس إلى أن أنظمة التقاعد الأساسية ورغم الإصلاحات المعيارية والتي شملت نظام المعاشات المدنية بالصندوق المغربي للتقاعد منذ سنة 2016 والنظام الجماعي لمنح رواتب التقاعد في سنة 2021 لم تمكن من تحقيق التوازنات المالية لهذه الأنظمة، ما أدى إلى اقتراب نفاذ احتياطاتها في آجال متفاوتة. وأوصى المجلس الأعلى للحسابات بالحفاظ مؤقتا على الطابع الاختياري في نظام التقاعد بالنسبة للأشخاص العاملين غير الأجراء قبل تعميم إجباريته تدريجيا، ودعا إلى تحفيز انخراط النشيطين غير الأجراء من خلال ضمان معدل تعويض معقول للدخل يمكن من الحصول على معاش مناسب عند بلوغ سن التقاعد، وفحص آليات تمويل أخرى غير المساهمات مثل التحفيزات الضريبية وغيرها. تلك كانت سيناريوهات إصلاح أنظمة التقاعد بالمغرب. شكرا على حسن المتابعة.